صبحكم الله بالخير والعافية شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ مشتاقين لكم هواية هواية. ربي يتقبل منكم الطاعات والصيام اخوان. الباحة فتحت هذا البالوني مدري الكربلائي اياته سوى ما اعرف. فتحته المهم قبل شوية فتحته طيرته ويا الحمود. ما اعرف شو قبل عاف الطيور وقلب السماء. راح تقولوا لي مو ما صار لك وقت من لزمته، صار لك يومين 3 ايام. يعني الطير ما اعرف شنو، ما اعرف ذبته، فقلت لازم افتحه على مود اشوف شنو ننصف في الكربلائيات، ننصف في الحمر، ننصف ما الطير ما ينعرف. المهم فتحته والله الشاني سوى يتفرد ويله بقلب السماء بعد ما اعرف. يعني صعد اعلى من التور، اكو التور كانت طايره اباوع له صعد فوقها ما اعرف. بعد رجع لاهله يلا خليه يروح، واذا يدير جحم هلا بيه، ما عندنا شي وياه. الشمس حارة وقوية ما شاء الله. يعني طيور يا دب تونس على الحمور. هذا كان طاير الابيض زين، هذا يتأخر دائما يظل اخر شي. طير التور تحطه وتروح وهو يظل اخر شي. احنا عبالنا شاملي خليني شان ويا الطيور اسود ومطرف بابيض. قلنا حلو حيصير، ما اعرف انا استعجلت عليه فتحت اشكاله يلا بدون خليه يروح. الطيور ضالة ما حد يقلبها، ما حد بحالها. اكلوا هاكم تونس عليكم. ورا العيد ان شاء الله انقلهن تور ان انا احولهن للنساء وبعد الله كريم. يلا حبايبي، السلام عليكم شباب، شلونكم؟ شلون صحتكم؟ شوف ايش حطرنا بس خاف تطير. مو هاي الشمعية، هاي مالتنا الشمعية. اكو شمعية صغيرة بالسطح حطيتها هسه بس تكون ما تطير. هذيك مبينة تشوفوها، هذيك دا اشمرها بالاكل. طبعا اول ما صعدت لي ساعة انصعدت اخترعت انهزمت. سويت اني طلعت هاي الشمعية وطلعت الطيور، بس دا اصير حذر من عندها اني. امشي خطوة خطوة على مود شنو اودي الاكل يم البرج اودي الاكل، ادفع الاكل على البرج على مود شنو تطب البرج. بس تطب البرج
خليها ما تدري بنفسها. هاي بابا صغيرة نرجع لي ورا. اي الشقف بعيد علي تبوف باعوا. لهيها بالاكل فكت عساوة على الطب. اي با شو سوى با شفتوا؟ جوعانة ميتة من الجوع. ليش شو اريد اسوي؟ انا اروح على الشقف راح اجيبها لي جاي على الشقف عمود اجيها بالشقف اشمرها. ليه ما تجي الا بالشقف. هاي الحين شوفوها حقطع وارجع لكم. يابا جبناها. ما مالت مطارق شمعية. انا عبالي من صعدت قلت هاي البرج مفتوح مال البصراويات والهاي. شوف هاي لا طلعت قبل. هاي باعوها فرخة شمعية بصراوية يمكن. اي بصراوية. الطير اخترعت. هيات بقى شلون شلناها فلقة. يلا يعني سجل يومكم حبايبي. هذا صيدنا. صيد حلو مو شمعية مدري بصراوية مدري تارة ما ينعرف الشمعي إلا بالمطيار يلا ينعرف. يلا عيني يلا. يلا وتعالوا كل مرة ثانية انتم. يلا طلعناها رجعنا لكم باعوا. هاي شمعية. هاي الظاهر وياها من زمان بالسطح ويا التور. انا عايف المفتوحات وخذت لي غفة نمت يعني شوي ارتاحت. الظاهر وياها من زمان هاي. خلنا اقول لكم التور صفيتهن باعوا. خليت بس ذني. خليت تقريبا 21 او 22 من ذني. البزرق بعيون السود الشذري الهاي البيض طلعتهن. كربلايات 4 طلعتهن. العنبر سر المشجرة ما ادري شنو هاي كلهم طلعتهن. والله بس ذني. هسه شو حسوي ان شاء الله حول ذنيجة هنا بس خلي يخلص رمضان. ورا رمضان ان شاء الله حولها ويصير تصويرنا حلو ان شاء الله ونرجع مثل قبل. بس اريدكم تتحملونا يعني تحملونا لورا العيد ان شاء الله. ماشي حبايبي. والطيور هنا عندنا مرضى شوية البصراويات. جبت لهم فلاجين شراب وجبت لهم كبسول وبعد ما اعرف برج واول الباحة اول باحة رشية نفط. برج البصراويات صاير مريض يعني نفط رشيته وما يفيد. وهسه اعطيتهن علاج فلاجين وبعد ما ادري. هاي حبايبي صيدنا لعيونكم. ما مشترك يشترك ويانا بالقناة يفعل الجرس لايك للفيديو. تحياتنا لكم. هاي الشمعية مالتنا حطت. وعندنا ان شاء الله وجبة مال البصراويات راح تصير في الاسبوع ان شاء الله. هذا واحد هذا الثاني. وعندنا ان شاء الله هنا واحد بالحلة. وعندنا ذن بنات البصراوي هاي بيضت مرة ثانية. عندي هنا 2 في الاسبوع ان شاء الله نحولهم ان شاء الله. يلا عيني. مساء الخير شباب شلونكم؟ طبعا صدق اللي اقسم لك ما يصير لي الغير بس هاي العلاقة
راح تدمر الوضعية بالبرج. هذا الباكستاني ابو الحمر طبعا وين كان نايم؟ الظهر صعدت هنا نايم، صعدت ما لقيت. المهم هسه جت هياته بس لا تنهزم، بس لا اي عافية اي. طب البيض طب البيض. هذا باكستاني تشاكوش هذا. اي اي يلا يطوب شلون يعني. اي تصير سبع وحباب على مود نسجل صيد. نوب كبير يا الله. باكستاني عين البرتقالية. زين ليش ما جيت من البداية؟ جوز كان من الطيران ما ادري. تعال عيني تعال تعال ابوي شوي خل نخليك كذا. هيات باكستاني عيون برتقالية. اكو طيرة عندنا كانت تشبه. تعال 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 خذ خصتك. عندنا طيرة نفس هاي من طلعت الطيور بعتها طلعتها وياها. باكستاني عمره 5 6 سنين 7 سنين. شلون هسه ما يعطيك وجه، يعطي وجه يباع القاع على كل. اي هسه اوكي. ها هذا شوفوا شنو بيرده من الجوع. والله ما ادري. لا ما بيش. هذا عيني. بعيونكم. يلا حبايبي يلا.